يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. لله التكبير. अंतर्जातिकारी साइबर समाचार وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم. لله التكبير. ما شاء الله ما شاء الله أحسنت جميعا. ملة أبيكم إبراهيم ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين. ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين. من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. ما شاء الله جزاك الله خير. هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. هو مولاكم فنعم المولى ونعم
ونعم النصير. ومولاكم فنعم المولى ونعم النصير. من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم هو مولاكم هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. لله تكبير لله تكبير. انكر بالعرب انكر بالعرب هذا رجال لله تكبير. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد
يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العلي العظيم আমরা সকলেই বলি আলহামদুলিল্লাহ আর ইমানি আওয়াজ দিয়ে